ركز بقى حته very very expected في science passage في الكونكلوجن. مات كيبرلي حط لي ستار. مين ده؟ واحد بني ادم جديد. طيب اسمها ايه؟ scientist name hack. سؤال: scientist جديد جاي في الكونكلوجن في اخر الباسج خالص، ممكن يعمل اي حاجه، بس تفتكروا غالبا هيعمل ايه؟ ادوني كده يعني توقعاتكم. ها؟ حلو قوي قوي قوي. هيقول رايه في الكلام اللي اتقال ده، ورأيه ده يا إما هيكون إن الدراسة اللي اتعملت دي دراسة ممتازة وممكن نعمل بيها حاجات كتيرة في المستقبل، ممكن رأيه يكون إن الدراسة اللي اتعملت دي ممكن تفيد في موضوع تاني ما كناش اتكلمنا عنه، وممكن رأيه يكون إن الدراسة دي مش وحشة بس فيها عيوب، بس ناقصة حاجة، بس محتاجة بعض التعديلات كده، يعني ينتقد شوية. تعال بص. Matt Caber, a pathologist at the University of Washington in Seattle, says that Sinclair's team has an interesting hypothesis connecting the mitochondria to longevity, but that it needs to be more directly tested in the context of dietary restriction. If the NAMPT overexpressing mice are long-lived and disease-resistant, that will provide more support for this idea. And this is a typical conclusion in many science passages, okay? Where we introduce a new scientist who gives his or her opinion على الموضوع اللي اتكلمنا عليه في الباسج اللي فاتت. It could be positive and it could be slightly negative زي دي. Usually مش هيكون رفض تام لان ده science passage، فاكرين science passages hacks بتاعتنا، so الساينتست الجديد مش هيرفض خالص اللي اتقال، انما ممكن يقول الكلام ده جميل ولكن محتاج more research، ولكن لازم نثبته، ولكن في حاجه مش واخدين بالهم منها، وده بيبقى مهم جدا، وعاده بيجي سؤال على الحته دي فافهمها لانها بتيجي تقريبا في كل الساينس باسجز بنفس الطريقه. ساينتست جديد محطوط اسمه في الكونكلوجن غالبا هيقول ان في حاجه ناقصه او حاجه نيجاتيف في الباسج اللي احنا اتكلمنا عليه. Okay, very important science hack. Okay, اسمها science conclusion